السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يا أخوان أبغى أقدم لكم طريقة عمل وجبة طبيعية وصحية لطيور الباتشي والروز والكروان والكناري. وهذه الوجبة يا أخوان تغنيكم تماما عن استخدام الفيتامينات والأدوية الكيماوية. هذه الوجبة تقدم للطيور 3 مرات في الأسبوع على مدار العام. في حال الاستمرار عليها ترفع المناعة لدى الطيور وتجعلها في حالة نشاط دائم، وتزيد إنتاج البيض والإخصاب ونمو جيد للفراخ، وهي مجربة ونتائجها ممتازة جدا جدا جدا. المكونات: جزر، فجل أبيض، خس، سلق أو سبانخ، جرجير، أكل الصوص، العلف حق الصوص الدجاج حق أراسكو موجود عند كل محلات الأعلاف يباع، ومسحوق أوراق المورينجا. وتسمى هذه شجرة المعجزة. تلاقوا كل فوائدها موجودة في اليوتيوب، فوائدها لا تعد ولا تحصى. الطريقة يا جماعة: نجيب الخضار نقطعها. هذا الخس نحطه في القطاعة الفرامة. نفس الطريقة هذا السلق أو سبانخ، الاثنين نفس الفوائد. وهذا الجرجير غني عن التعريف وعن فوائده كثيرة. مع الجرجير الجزر والفجل. تضرب بالخلاط. كده صار مقطع صغير جدا جدا. نضيف عليها هنا أكل الصوص، علف الصوص، نحط ملعقتين. طبعا الكميات تزيد أو تنقص على حسب عدد الطيور الموجودة، ملعقتين هنا أو 3. ونضيف عليها مسحوق أوراق المورينجا. بالنسبة للكمية هذه نحط لها تقريبا نص الملعقة، كافية جدا. إذا زادت الكمية نزيد كمية المورينجا، نزيد كمية علف الصوص حسب الكميات، عملية تناسبية. طبعا السر في الموضوع في الخلطة هذه انه غنية كثير جدا بالخضروات وجميع المواد المفيدة، وخاصة مسحوق اوراق المورينجا لانها كثير الفوائد، تحتوي على كثير من الكالسيوم والفيتامينات الفائدة، فيها فائدة كبيرة جدا. نخلط الخليط بشكل جيد مع بعض. وهذا صافي الخلطة، تقدم للطيور 3 مرات في الأسبوع على مدار العام. وتقبلوا تحياتي أخوكم أبو نادر.